السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو جديد وحلقة جديدة من بودكاست قصص اللعيبة. النهاردة معانا لاعبة هنعرف قصتها، البداية، تاريخها كله من بدايته. سيبها هي بتضحك دلوقتي. النهاردة معانا شيماء لاعبة نادي زد. ازيك عاملة ايه؟ الحمد لله. ازيك عامل ايه؟ تمام الحمد لله. قبل ما نبدأ الحلقة عايزين نعرف قصة شيماء من البداية، بدأت ازاي والرحلة بتاعتها، وبعد كده ندخل في الأسئلة. انا اصلا عندي موهبه، فكنت دايما بلعب في الشارع، اشوف الولاد بتلعب كنت بلعب معاهم، وكنت دايما بلعب في المدرسه بس في الاغلب في الشارع. فبدات بقى فبعد كان بابايا لسه موجود يعني قبل ما يتوفى، فكان دايما بيفضلي الشارع عشان العب لوحدي واختار صحابي اللي العب معاهم. بعد كده بعد ما توفى فضلت مامتي تهتم بالدراسة أكتر. بعد كده فضلت برضه ألعب في الشارع. بعد كده جيراننا قعدوا يقولوا دي عندها موهبة ولاعيبة كويسة ولازم تقدم لها في نادي عشان مستقبلها واحنا شايفين جاي منها كتير ومش عارف ايه. بس بعد كده كانت بتقول لهم حاضر واحنا مكناش نعرف حاجة. مامتي برضه على قدها في حوار الكورة. فجيت بعدها في أكاديمي يعني فتح في ملعب فتح عندنا 2014 في اكاديمي فتح، فكان ده صاحب اخويا، فانا كنت بلعب في الملعب كده. عملنا حجز مع بعض واجرنا، كنت بلعب معاهم وكده. فهو كان عنده بعدين يعني تمرين، فجي قال لي فشافني وانا بلعب وكده، فنادى عليا انت تبع مين، اخت مين كده. بعد كده قال لي انا هجيب لك الطقم التمرين الجايه وانت هاتي الشوز وتعالي التمرين معايا. من ساعتها بقى وهي بدأت بقى كده. بعد كده فضلت ألعب أكاديمي لحد ما جه وقت معين كده، مش عارفة، كان عندي 12 سنة. المجد ده كان لسه بيكون بقى فرقة وكده. كان المجد ده كان شركة أورنج أصلا، ففي مدرب من عندنا يعرف المدرب اللي هو كان بيكون الفرقة وكده، فقال له لو عندك بنات لعيبة هاتها. فقال لي بقى، فروحت بقى بدأت. بس أنا كنت رايحة اختبارات دجلة قبلها واتقبلت. تمام. طب ما كملتيش ليه؟ ما مامتي قالت لي سفر وبعيد فقالت لي خليكي جنبي هنا وخلاص، فرحت المنزل. يعني انت بدأت براعم يعتبر كام سنة لما كان بداية الشارع لا من زمان قوي. يعني انت كنت حابة الكورة من زمان. تمام، نبدأ الحلقة. نبدأ. طيب كل ده ما بدأناش لسه ما بدأناش حاجة. شيمو ولا شيماء، مين فيهم الشخصية الكروية اللي انت حاساها في الملعب؟ شيماء. تمام. أول مرة لمستي كورة كان عندك كام سنة؟ لا كنت صغيرة جدا، يعني مثلا ممكن 5 7 كده. 5 سنين أو 7 سنين. طيب مين أول حد قالك انت تنفعي تلعبي كورة؟ جيراننا. أهلك كانوا موافقين؟ ما كانش فيها اعتراض. مفيش حد اعترض؟ ممكن خالي شوية بس يعني الناس أقنعته فوافق. ما حصلش مشاكل أو أي حاجة؟ لا هو حصل بسبب الدراسة، لو قصرت في الدراسة هتقعدي. لو وصل لو وصل مش هينفع أقولها في الحلقة. طب خلاص ماشي. لو ما وصلتش معين مش هروح التمرين. طيب لما بدأتي كورة عامة في الأكاديمية بدأتي مع ولاد؟ كان كله لعب مع ولاد. يعني بدأتي في الأول مع ولاد؟ كله ولاد. تمام. اتعرضت للتنمر وتصرفت ازاي؟ كتير كانوا يقعدوا يقولوا لي يا بنت يا بنت يا ولد يا ولد يا بنت. كنت وانا صغيره اقعد اتخانق بقى مع الناس، انتوا ليه تقولوا لي كده، انا بنت واشتم. بس لما كبرت يعني عرفت ان الناس الجهله هي اللي بتقول كده. تمام. طب في مرة عيطتي بسبب الكورة؟ كتير. وكان بسبب ايه؟ لا كتير قوي. عيطت كتير. طب هنقول موقفين، موقف بره الكورة وموقف في الكورة حصل معاكي مثلا في الملعب. موقف جوه الملعب وبره الملعب. بره الملعب في الكوره يعني حصل معايا. بالظبط. عملت حاجه غلط من ورا النادي، فأثرت عليا في النادي، حصل لي مشكله، فكنت دايما بعيط بره بقى. عملتي موقفين في موقف.
موقف جوه بقى لما اتطردت يوم ماتش البنك الاهلي. كان بسبب ايه؟ حد استفزني فرديت عليه فخدت خدت احمر. طيب كان نفسك تبطلي في فتره وليه؟ جات عليكي وقت كنت عايزه تبطلي كوره خالص؟ لا انا بحب الكوره فعلا، ما كانش في دماغي ما جاش اي حاجه؟ لا كان في فتره او ايام المجد قعدت فتره كبيره ما بروحش بسبب المدرب، إن كانت معاملته وحشه، ان هو ما كانش عايز يمشيني، فانا كنت خلاص بقى مش عايزه العب تاني لحد ما المشكله ما اتحلت. طيب انا عرفت انك انت روحتي كنت بتلعبي في الزمالك في فتره. طب روحتي تفاصيل مشوارك بتاع الزمالك ده جه ازاي؟ كان اختبارات ولا كان من كان في ناس صحابي من اسكندريه كانوا هم راحوا ومضوا كده، فجم هم عارفين ان انا بعشق الزمالك فكلموني وقالوا لي ان في الزمالك عامل فرقه جديده وكده، ما تيجي تجربي، تعالي اختبارات مره، وانت لعيبه كويسه ومش عارف ايه وانت بتحبي الزمالك وكده. فانا ما كنتش واثقه 100% ان انا همشي من المجد، كان مستحيل، كان ممكن اخر عجائب الدنيا. فجي بعدها فكانت الفرقه رئيس النادي قال هيفركش خلاص بقى ما فيش كل مسائل تاني في المجد، فرحت اختبارات، فكان كابتن عادل، فرحت اول ما شافني قال له انا عايز، قال له قام شاور عليا قال لي تعالي هنا. فبعد كده بقى مضاني يعني وكده، وقال لي قال لي ان انا يعني كده هبقى فري، فانا معاه في الفرقه لحد ما ابقى فري، حصل نصيب حصل، ما حصلش ما حصلش. كنت رايح اختبار كده اللي هو يوم اقضيه مع اصحابي بعد كده ايوه بس. فمن هنا بقى بدأت، بعد كده بقيت فري، بعد كده اتقيت في الزمالك، بعد كده لعبت كسرت الدنيا. كابتن عادل مشي، مشي راح زد يعني، الكلام يعني مش هو اللي خدني ومشي، انا أيوة. كنت فري اصلا. تمام. فانا جالي الاهلي ساعتها، كان ده عرض رسمي، مش عارفه كان جاي لي حته تانية ولا لا، فكان الاهلي بيتكلم وكده، فكان اهلي وزمالك فما كانش ينفع، فما كنتش هلعب برضه لو رحت، لان انا لسه ما كنتش عملت حاجه ولا حد عارف مين شيماء ولا حاجه. فكابتن عادل كلمني وكده كلمني على زد وكده، وكنت انا بقى ماضيه عقد مع وكيل، الوكيل كلمني وكده، فاتفقنا يعني ومضيت في زد. تمام. طيب اول يوم ليكي في اول يوم ليكي في التمرين في الزمالك كان عامل ازاي؟ تمرين ولا اختبارات؟ لا إن خلاص خلصنا من الاختبارات ده، بقيتي خلاص يعني متقيده رسمي في الزمالك، الاجواء بتاعتك مع اللعيبه كده. اليوم اللي عرفت فيه ان انا خلاص كنت فري اتقيت في الزمالك، كنا بنتمرن في الجزيره، جريت من كتر فرحه، جريت الجزيره كلها. طيب اول ماتش رسمي كنت عامله ازاي؟ اول ماتش رسمي ما لعبتش. كنا بنلعب الاهلي في الاهلي عندنا، ما لعبتش ولا دقيقه. ده كان اول ماتش ليكم؟ ده كان اول ماتش. حسيتي امتى انك بقيتي لعيبه بجد؟ يعني بقيت لعيبه بجد، يعني ان انت خلاص واثقه من نفسك وان انت هتكسري الدنيا لما بدات اظهر بشكل كويس مع الزمالك، وبدا يعني بدات الناس كتير تقول مين دي ومين رقم 30 ومين شيماء فبقى بدات الثقه تزيد عندي ان انا لا انا عندي احسن وعندي كتير، فلازم ادوس واثق في نفسي عشان ابقى من احسن لاعب في مصر. طيب هندخل على الحته بتاعت المنتخب، انت انضميتي للمنتخب تحت 20 سنه، اللحظه اللي انت انضميتي فيها للمنتخب الخبر جالك ازاي؟ انا رحت اول معسكر وما حصلش نصيب ومشيت، فبعدها كنت لسه بقى العب المركز ده جديد، انا اصلا مش في دماغي اي حاجه، انا نازله بلعب الماتش ولا في دماغي المنتخب ولا في دماغي حاجه، اكسر الدنيا، المنتخب هو اللي هيجيلي مش انا اللي اقعد ادور عليه. مين اللي اقنعك بالفكره دي؟ الصراحه كابتن عادل كان دايما يقعد يديني النصايح دي. يعني المنتخب جالك من عن طريق زد؟ كنا بنلعب ماتش فيوتشر، فكان كنت اول مره العب سنتر باك، بس اكني باك رايت، كنت عامله ماتش كويس جدا، فكانت مدربه المنتخب كابتن اميره كانت قاعده بره بتتفرج على الماتش عشان كان في اصابات ونقص في الاماكن دي، فلقيتني عامله ماتش كويس وبلعب وعندي ثقه وبتكلم وبواجه وكده، فبعدها كلمت النادي وبعتت فاكس
كنتش مصدقه بقى. قلت هروح وهرجع تاني، فما كانش عندي. فبعد كده كنت ماشيه كويس في التمرين، عملت ماتش ودي، عملت ماتش كويس قوي. فمن ساعتها بقى كنت فرحانه قوي. ساعتها رنت على كابتن عادل من كتر الفرحه، قعدت اقول له انا مسافره مش مصدقه ومش عارف ايه. طيب اول لما لبست تيشيرت المنتخب يعني كان احساسك إيه ساعتها؟ كان طبعا كنت فرحانه جدا عشان ده بعد تعب، وهي جات لي في الوقت الصح. كنت ممكن البسه في المعسكر الاولاني يحصل لي حاجه. طيب موقف حصل في المعسكر ومستحيل تنسيه. آه، لما كنا بنبقى بره الاوض، وكابتن قالت تيجي مره واحده. كنا بنقعد نجري حوالين بعض كده، نلف الاوتيل كله. نروح بقى لزد. ليه سبت الزمالك؟ كنت فري، عقدي خلص. طب ليه زد بالتحديد بقى؟ يعني يعني ايه ليه زد بالتحديد؟ يعني ليه رحت نادي زد؟ عشان كنت شايفاها اوبشن مناسب ليهم. كان في اوبشن الاهلي، بس شايفه ان زد اوبشن مناسب اكتر، فرصه اللعبه تبقى اكتر، هتشوف اكتر، هتعرف اكتر. في حاجة قدام ولا والله مستقرة العظيم. على زد الفترة دي؟ لا انا مركزه مع النادي لحد ما ربنا يكرم بقى. القرار كان صعب ولا انت كنت محتاجة الخطوة دي؟ اكيد كنت محتاجه الخطوه دي، بس كان صعب عشان حبي للزمالك بس. طيب أول تمرين ليكي في زد حسيتي بإيه؟ الأجواء، التفاعل، الناس اللي معاكي. لا الناس اللي معايا كلها لذيذه عادي، يعني كان التمرين عادي، مرنت وروحت السكن وخلاص. طيب شايفة نفسك اتطورتي أكتر ما خدت الخطوة دي وبعد ما رحت زد؟ كتير، واللي يثبت ان انا انضميت للمنتخب دي حاجه. طيب تحديات بسيطة كده، ماشي؟ أسئلة سريعة. مراوغة ولا تسديدة؟ مروح. جول في آخر دقيقة ولا أسيست يكسب ماتش؟ اسست كسب ماتش. مدرب شديد ولا مدرب طيب؟ ما اعرفش الصراحه. لا يعني مدرب شديد، عشان انا لو لقيت حد طيب بزيد فيها. طيب ماتش كبير ولا بطولة؟ بطوله. ضغط جمهور ولا ملعب فاضي؟ لا انا بحب العب في اجواء الجماهير اكتر. طيب الزمالك ولا زد؟ زد طبعا. انت اديني في داهيه، انت لك الزمالك ولا زد؟ طيب ماتش قمة ولا نهائي بطولة؟ ما هي بطوله. طيب تلعب أساسي طول الموسم ولا بديل وتاخد بطولة؟ اساسي طول الموسم ولا بديل؟ طب اساسي طول الموسم واخد بطوله ولا لا؟ ده السؤال وترد رد واحد. لا ما ده سؤال صعب، يعني صعب قوي. ايه طب ما انت ممكن تلعبي طول الموسم وما تاخديش البطولة، وممكن تبقي بديل وتاخدي بطولة. لا انا مش عارف. لا العب اساسي، ما بحبش اقعد دكه. طيب كرة الرجال أصعب ولا كرة البنات؟ الرجال طبعا. هي اعترفت، حد اعترف. هي دي كوره ودي كوره. أصعب ملعب لعبتي فيه؟ اصعب ملعب يعني وحش ولا حلو ولا؟ من كل حاجة، من كان ناحية جماهيره أو أرضيته أو أي حاجة، أي حاجة قابلتك وحشة في الملعب اللي أنت رحت لعبتي فيه الموسم ده؟ هو مش هينفع اقول عشان يعني ممكن الانديه تزعل مني، مش هينفع. ماشي خلاص. طيب لو هتلعبي جنب لعيبة من الأهلي ولا الزمالك تختاري مين؟ صعبه دي بقى. الزمالك كلهم اخواتي بس يعني، والاهلي برضو كلهم اخواتي بس. العب جنب مين؟ وانا بلعب سنتر باك صح؟ أيوه. العب جنب مين؟ الزمالك. لا نسيت، استنى افتكر حد يبقى جامد عشان لو اخترت اختيار. العب جنب منه عاطف. ماشي. الاهلي. العب جنب سراج. تمام.
ماتش قمه ينتهي كام؟ انا بلعب ماتش كلمه اه. انت 2-0 لينا. طيب عايزك تعملي تشكيله كانك انت المدير الفني، وتختاري اللعيبه اللي هتلعبي بيها ال11 من الدوري بتاعكم، من كل الفرق تختاري مين؟ انت كده هتزعل ناس كتير جدا مني. لا انت دلوقتي مديره فنيه اهو، وهتختاري 11 لعيب هتلعبي بيهم ماتش، تختاري مين؟ انا بره صح؟ انت بره، انت المدير الفني، هتختاري مين من ال11؟ نبدا بالجون بالسنتر باك بالباكات كده. ابدا بالجون نصر عيد. ماشي. هلعب بطريقه 3-5-2. نصر عيد جون. باك رايت نورهان عمرو. بس انا هختار معظم فرقتي فهيفكروا ان انا. لا احنا عايزين نبقى محايدين بقى عشان محدش يزعل. طب ماشي هختار. المشكله ان مفيش حد اشول الباكين هختارهم من عندنا عشان مفيش حد اشول بيلعب في ماشي. باك رايت نورهان عمرو. باك ليفت جنة. سنتر باكات ممكن ماشي زيدة نورا خالد مديحة. 6 اختار لولو بتاعت الاهلي. باكا 2-8 مهيرة احسن لعيبة في حياتي. وبسكوتة. ونجات اختار سليمزي وحسنات. سترايكر منار بتاع الدب. تمام. بس كده. ريال مدريد ولا برشلونه؟ انت قلت اول مين؟ معرفش. ريال مدريد. مانشستر سيتي ولا ليفربول؟ ليفربول صلاح طبعا عشان صلاح. ميسي ولا كريستيانو؟ كريستيانو. برازيل ولا ارجنتين؟ برازيل. كورة كلها. لو حبيتي تحترفي تختاري اسبانيا ولا انجلترا؟ اسبانيا. ضيعتي كرة في ماتش قبل كده وكانت هتيجي جول؟ كتير. السنة دي في الطيران 5 انفرادات انا والجون بدالة في ايديها. 5 انفرادات؟ لعبت كل حاجة في الملعب عشان اجيب جون ما جبتش. الجون الوحيد اللي جبته اوفسايد. طيب اتعصبتي وخرجتي عن شعورك في ماتش؟ ممكن انا خدت فيه كارت احمر. تمام. طب عيطت في ماتش قبل كده؟ ماتش المنتخب لما خرجنا من البطولة. طيب خدتي كارت اصفر ظلم؟ ساعات الصراحة عشان انا ساعات ببقى مستفزة في الملعب. طيب اتخانقتي مع لعيبه في الملعب؟ بس بعد الماتش احنا اخوات عادي. طيب تتوقعي مين ياخد الدوري السنه دي؟ خلاص مسار اخدتها. لا السنة الجاية لا الموسم الدوري الجاي؟ لا بالنسبه للرجاله. الزمالك ان شاء الله يعني. ممكن اموت. بعد الجون اللي انتوا جبتوه امبارح دي الحمد لله ما كنتش بتفرج. كنت ممكن حصل لي حاجة. كان معايا واحد بيموت. لا ان شاء الله هاخد الدوري. طيب مين هياخد دوري الابطال؟ باريس ولا لا انت قول لي عشان انا. ولا الارسنال؟ باريس. مين افضل لعيب في العالم دلوقتي؟ افضل لعيب في العالم دلوقتي لامين يامال بالنسبه لي انا. طيب شايفه الكره رايحه فين بعد 10 سنين؟ انا وكوره رجال ولا نساء؟ الكوره عموما. كل الناس صيف. كنا عارفين طول ما احنا في مصر مفيش تطور. هسألك سؤال صعب شويه. ماشي؟ قولوا لي لنا اكبر عدد لعيبه مصريين محترفين بره. مصريين محترفين حاليا ده بنات ولا اولاد؟ انت عارفه اسامي بنات؟ بس مش قوي. ممكن مهيرة ومنية محمود. انت
واتكلم. ليلى البحيري. استنى بفتكر والله. فاضل 2. ليلى البحيري كانت شروق السعيد ورجعت، لسه راجعة يعني من الاحتراف. ايوه. مين احترف خلاص؟ مش عارفة بقى اجيب ال5. طب للولاد 5 احترفوا برا مصر. أي حد؟ اي حد باين بقى خلاص عرفنا محمد صلاح ومرموش. أحمد حسن ميدو، حجازي، رامي ربيعة. ماشي، نرجع للاسئله بتاعتنا. ماشي. في حد قال لك قبل كده الكوره دي مش للبنات ورديت عليه ازاي؟ قلت لهم ولا للرجالة، أنا الاتنين ما بعرفش ألعب. كنت ده دايما نقفل بقول كده. الكوره دي في مصر وخلاص بقى. احنا زينا، انت تقعد تعجزي. ده الموقف. ايوه والله كنت بقول كده، ولا للاتنين، واقعد بقى اتخانق ونخش في نقاش ان الكوره. كنت وانا صغيره مقتنعه ان البنات زي الولاد. لما كبرت ولعبت ولاد، لا الولد ممكن بالفرقه كلها، ولد واحد بفرقتين من الكوره النسائيه. قولي لاحمد عشان يصدق. ايوه طبعا. طيب اكتر حد واقف في ظهرك في الرحله دي؟ كابتن عادل حسين بعد ربنا. طيب حلم نفسك توصلي ليه؟ هو انا لسه عايزه اعمل حاجه، عايزه اعمل اسم في مصر واروح المنتخب الاول، بعد كده احترف. لو رجع بيك الزمن تعملي نفس الرحله؟ بس ما اروحش المجد، ما الغي رحله المجد دي من حياتي. مش سايبه اثر حلو خالص كده؟ لا عشان اثرت عليا كتير، يعني بدات رحلتي بدات وانا كبيره، واثرت عليا برضو مشاكل يعني شخصيه. هو انا كنت اصلا من منطقه شعبيه، فبتطور في حاجات يعني، ايوه. كلبس، كاسلوب، كحياه، كبغير حياتي وحياه اهلي، فده اثرت عليا كتير جدا في الرحله دي. رساله للبنات، بنت عندها 10 سنين وعايزه تلعب كوره بس خايفه، تقولي لها ايه؟ اقول لها ان هي لو عندها موهبه تكمل، متيأس، هي لسه صغيره، وواحده واحده هتوصل اللي هي عايزاه، بس تفضل مكمله، ما تيأسش خالص، عشان كتير ما يأس وبقى في حته كويسه دلوقتي، بس برضه على حسب العقليه. طيب عادل هيشوف كلمه العقليه دي هيرن عليا يشتمني. اهم صفه لازم تكون في اي بنت عايزه تلعب كوره؟ ان هي تكون العقليه هي بتفرق عليها على العقليه. تمام ماشي. عايزه الناس تفتكرك بايه بعد 10 سنين؟ دي الرساله دي ليك انت. اكيد بحاجه حلوه، احترام بقى، بذكرى عملتها مع حد، حاجه عملتها حلوه. مسيرتي في الكوره، ان انا سمعتي تبقى كويسه كده، دي اهم حاجه عندي. طيب مين شيمو بقى بعيد عن الكوره؟ انت ازاي نمشي معايا انا؟ شو دي لما مامتي الكوره دي عندي تغسلي المواعيد؟ بالظبط، اغسل وانشر الغسيل. مش هينفع الكلام ده يطلع في الحلقه. لازم هي تتفرج على الحلقه دي وتعرف بموضوع المواعين ده. ده هترن عليك تقول لك كدابه. طيب عايزه تشكري حد من عن طريق البرنامج ده؟ حد وقف معايا في رحلتي يعني؟ اه. اول حد اشكره كابتن احمد صاحب الاكاديميه، عشان هو اللي بدأ معايا، فضل معايا لحد ما وصلت. تاني حاجه صاحب بقى الفضل الكبير جدا بعد ربنا، كابتن عادل حسين. طيب حد من زمايلك عايزه برضو تقولي له رساله ليه، هو تقولي له ايه؟ اشكر يعني اه. اشكر نورهان عمرو ومنى عاطف، دول اكتر 2 كانوا معايا في مواقف يعني كنت بمر بيها صعبه جدا.
تمام خلاص. خلاص الحمد لله. دي كانت حلقتنا النهارده من بودكاست قصص اللعيبه مع شيماء لاعبة نادي زد، واستنوا الحلقه يوم الخميس الساعه 10 على قناه ابو غزاله على اليوتيوب. سلام. سلام.